عسلامة عسلامة ومرحبا بكم في فيديو جديد وروتين جديد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. قبل ما نبداو الفيديو نقول لكم صلوا على الرسول عليه افضل الصلاة والسلام، واللي مازال مشتركش يشترك فضلا وليس امرا. يعني مازال مشتركش يشترك ويفعل الجرس باش يوصلوا كل جديد. ومرحبا بكم المتتبعات اللي دخلوا جدد القناة. قناتي متنوعة ما بين روتينات، وصفات. على غالب معناتها راهو ساعات كي نغيب عليكم راهو عندي حاجة شدتني عليكم وكاهو، فهمتوها، يا مرض يا خدمة، يا حتى في الخدمة والله نحاول اني نقسم بين الوقت متاع الخدمة وماكم تعرفوا دار وصغار en plus دنيا صيف، معناتها حتى على الروتينات وحتى مع السخانة والكل. عرفتك لي ساعات يبخل باش يصور والكل، فهمتوا. surtout الصيف معروف عليه الخرجات، معناتها العباد تبدا تستنى هكا معناتها في الصيف باش تمشي هيك لدار ماليها باش يسافروا بال vacances نتاعهم معاهم صغيراتهم زيدا. كهو حاسيلو. اليوم روحت من الخدمة. هما الايامات اللي فاتوا اللطف كانوا بالعجاج والكل. فاليوم كلي هكا ما فماش، معناتها فما هكا شوية ريح، اما quand même فما سخونة، فهمتوا. فقررنا معناتها البنات ماما نحبوا نمشيو للبحر والكل. هاي قلت هاي مش مشكل خلينا نمشيو. دوبا والله العظيم دوبا ما وصلت معناتها من الخدمة. قصدنا ربي وشدنا في نيتنا وباش نهزكم معايا البلاصة تحفونا على الاخر في بنزرت. تحية لاهالي بنزرت، تحية كان عندي متتبعات من بنزرت، مرحبا بيكم. بالحق عندكم بلايص محلية على الاخر. البلاصة هذية في الرمال، شيرة منزل جميل، معناتها بنزرت، فهمتوا. اسمها الرمال لاند بالرسمي. هذية عمناو مشيت لها في اخر الصيف، وهذه المرة هذه زاد مشينا. بالحق بلاصة تحفونا على الاخر برسمي يا جماعة. اللي تحب تصيف وتحب تبدل هكا البلايص اللي ديما كل عام يا في الحمامات في سوسة في جربة، راهو حتى بنزرت زيادة بالرسمي عندها بلايص تحفونا على الاخر، وعندهم معناتها بالحق البحر هكا متسمي عليهم هما، فهمتوا. البلاصة هذه تحفونا على الاخر على الاخر. بالدروج هوني هكا البحر نظيف نظيف ومتاع عائلات. سواء تحبوا معناتها انتوما زيدا فما بلاصة زيدا اللوطة وين ال parking هكا هكا الغابة هكية والكل، تعملوا متاع البيكنيك، فما زيدا متاع espace kids، كل manège هكا والكل. حسيلو عندكم choix بلاصة تحفونا على الاخر. بلاصة نظيفة، شوفوا الرمل نظيف، البحر نظيف، البحر بلارة. juste المرة هذية هكا فما معناتها هكا هيج شوية والكل، و déjà هكا حاطين العلم الأحمر. وبالحق معناتها كلها عائلات. الحقيقة أنا أول ما هكا حبيت نشل هكا أن نشوف هكا معناتها الماء نلقاه بارد مع الموجة حسيلو غمتني. أي قلت خليني نعمل غطسة، غطست ومن بعديك بالحق الماء هكا ولا الماء معناتها ولا سخون، فهمتوا. عملت غطسة بحبحت وهونية قصدنا ربي للمروحة. وريتكم l'espace هكا الرمال لاند، بالحق تحفونا على الاخر. وهوني نوصل بيكم لاخر الفيديو ونقول لكم مشاهدة طيبة، ونقول لكم ان شاء الله في فيديو قادم، وبسلامة، bye bye.